السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب كلية العلوم، زي ما وعدناكم قبل كده يا جماعة بمراجعة ماس 112. إن شاء الله حلقة تعجبكم بإذن الله، يكون فيها جميع الأفكار اللي ممكن تيجي في الاختبار. السؤال الأول بيقول لي يا جماعة ليميت المقدار 2 ناقص إكس على إكس ناقص 6 لما إكس تقرب من 6 من ناحية الإيه يا جماعة؟ هنا سيدها على يسار، من ناحية اليسار. السؤال ده يا جماعة أفضل حل له يتحل بالرسم. لما أحب أرسم ده يا جماعة طبعا عندي اللي هو خط التقارب الرأسي، الفيكتور السيمبتوت اللي هو يا جماعة عندك أخد المقام أساويه بالصفر. أقول الإكس ناقص 6 بتساوي صفر، يعني الإكس بتساوي كام يا جماعة؟ 6. يبقى لها خط تقارب رأسي عند إكس بتساوي كام؟ إكس بتساوي 6. تمام كده؟ لو حبيت ترسمها المنظر ده كده يا جماعة، أعتبر هنا مثلا الستة. طبعا الدالة اللي هي أصلا يا جماعة معلش 1 على إكس، رسمتها عاملة إزاي؟ رسمتها عاملة كده، تقرب بس كده وتقرب هنا. تمام كده يا شباب؟ لما تبقى إكس ناقص 6 لا هيبقى خط تقارب رأسي عند إكس بتساوي كام؟ عند إكس بتساوي 6 اللي هو ده يا جماعة. طيب خط التقارب الأفقي، تلاحظ عندك أنا بجيبه إزاي يا شباب؟ طالما الدرجة نفس الدرجة بسط المقام، بقسم المعامل الرئيسي هنا اللي هو -1 على المعامل الرئيسي يا جماعة هنا اللي هو 1، هيديني كام؟ -1. يعني واي بتساوي -1 هنا يا جماعة، واي بتساوي -1. تبقى الرسمة جايب المنظر ده يا شباب، المنظر ده كده. بيقول لي هنا حاجة إن هي لما إكس تقرب من الستة من ناحية يا جماعة اليسار، اليسار أهو كده ماشي كده يا جماعة، بتروح فيها الدالة؟ كل ما أقرب كده الدالة بتطلع لفوق إلى ما لا نهاية. يبقى الحل عندي موجب ما لا نهاية. سؤال 2. the function of x بتساوي x ناقص 1 على x ناقص 6 7 يا جماعة. يقول لي هنا discontinuous at a، غير متصل امتى يا جماعة؟ غير متصلة عند اللي يخلي المقام يساوي صفر. المقام x ناقص 7 هيساوي بالصفر يا جماعة. هو هنشوف ايه اللي يخليه بيساوي صفر. كل الطرف التاني بإشارة موجب، يبقى عند x بتساوي 7 يا جماعة، ده هيكون الدالة غير متصلة. السؤال التالي the horizontal symbol اللي هو يا جماعة خط التقارب الأفقي. الدالة ده بجيبه ازاي؟ بشوف درجة البسط والمقام زي ما اتفقنا قبل كده. إذا لقيت درجة البسط يساوي درجة المقام، أجيب المعامل الرئيسي فوق مع المعامل الرئيسي تحت وأقسمهم على بعض. لو البسط أكبر يا جماعة ليس له خط تقارب أفقي. لو البسط المقام أكبر يبقى واي بتساوي صفر. خط تقارب إيه؟ أفقي اللي هو محور إكس يعني. خدها قاعدة عندك، أي هوريزونتال يبقى واي، يعني استبعد الإكس يا شباب، استبعد أي إكس. السؤال الرابع، النهاية يا جماعة دالة كسرية زي كده لما إكس تقرب من سالب ما لا نهاية. الحاجة يا شباب برضه بشوف طريقة البسط والمقام، يهمني بشوف لو البسط أكبر هتديني يبقى موجب أو سالب ما لا نهاية. لو البسط أكبر يا جماعة درجة أكبر للتالت أو للتاني، موجب أو سالب ما لا نهاية. لو درجة البسط تساوي المقام، يعني هنا مثلا هنا 2 وهنا 2، آخد المعامل الرئيسي فوق على المعامل الرئيسي تحت. لو المقام أكبر بتساوي صفر. واضح؟ فهنا يا جماعة هنا بالنسبة للسؤال ده البسط الدرجة التالتة، المقام الدرجة التانية أكبر يا جماعة. أعوض فين بس؟ في البسط في أول واحدة يا جماعة، بس أول حد عندك فقط إكس تكعيب. لما أقعد أشبك إكس تكعيب بسالب ما لا نهاية هيديني سالب ما لا نهاية تكعيب، يعني سالب ما لا نهاية برضه. السؤال اللي بعده يا شباب بيقول لك the function of x تساوي 7 ناقص 7 إكس لما إكس أقل من أو يساوي 2، ويساوي إكس تربيع زائد 2 إكس لما إكس أكبر من 2. طالب مني إيه؟ إن هي لما إكس تقرب من 2 من ناحية اليسار. اليسار يا جماعة أدي الاتنين مثلا، اليسار اللي هو هنا اللي هي أقل من 2. تمام كده أختار دي يا جماعة، أطبق هنا، أطبق هنا أعوض بإكس بكام؟ ب2. تبقى 7 ناقص 2 في 7، بيديني 7 ناقص 14 يعطيني سالب إيه؟ سالب 7. السؤال السادس، نهاية يا جماعة بدالة كسرية برضو. لو عوضنا مباشر في البسط والمقام طبعا هيديني هنا 2 تربيع يبقى ب4، 4 طرح 4 يبقى ب0، والمقام برضو 2 ناقص 2 هيديني برضو 0.
حالة عدم التعيين. هنا لازم أشوف لها حل. أفضل حل بالنسبة لي يا جماعة هو إن أنا أحلل البسط واختصره مع المقام. يعني هتساوي هنا ليميت، أبسط ده يا جماعة فرق المربعين طبعا، يبقى إكس وإكس، جذر الأربعة هو 2 و2، واحدة موجب وواحدة سالب، أي واحدة. تحت إكس ناقص 2 يا جماعة اختصر مع بعضه، يبقى إكس ناقص 2 مع إكس ناقص 2 دينا النهاية إكس ليميت إكس زائد كام؟ 2. لما إكس رايحة ل2 يا جماعة عوض كده مباشر، هتساوي 2 زائد 2 تساوي كام؟ 4. الحل عندك 4. طبعا مساحتها يا جماعة دي حذف بعضها، هسميها دالة إيه؟ بسميها هنا نقطة انفصال الدالة وليس خط تكبر. السؤال السابع بيقول لك هنا as shown in the figure below، النهاية يا جماعة لما إكس تقرب من 2 من ناحية اليمين. فين يا جماعة الاتنين أهي، ده يمين وهنا يسار، ده يمين يا جماعة وده يسار، تمام كده. لما أقرب كده من ناحية اليمين، طول ما أنا ماشي تقرب دالة من مين؟ من العدد ده كده، خلاص أهو قرب من هنا كام؟ 2. أقول له بتساوي 2. طيب السؤال هي دالة كام مطلقة؟ يقول لي النهاية يا جماعة عندك دالة كام مطلقة. طبعا دي لها حالتين يا جماعة، إما تكون الموجب أو السالب. يعني يا جماعة بشكل عام اللي هي إكس ناقص 5 دي كام مطلقة، تقدر تساوي إكس ناقص 5 أو سالب إكس ناقص 5. هنا إمتى يا جماعة؟ لو إكس أكبر من، أقوله باختصار غير بالتفصيل، إكس ناقص 5 أكبر من أو يساوي 0، وهنا إكس أقل من 5. يعني هنا يا جماعة أم إكس معلش ناقص 5 جبتها مرة واحدة مش مشكلة، هنا إكس أكبر من أو يساوي كام؟ 5. واضح كده يا شباب؟ فأقدر أصيغ دي مرة تانية، أكتبها مرة تانية يا جماعة. يعني هتساوي، أقول كده ليميت، أعملها بشكل يا جماعة دي إما إكس ناقص 5 على إكس ناقص 5. الحالة الموجبة لما إكس أكبر من كام؟ أو يساوي 5، أو بتساوي سالب إكس ناقص 5 على إكس ناقص 5 يا جماعة. الحالة دي طبعا اختصر دي مع دي يا جماعة هتساوي كام عندك؟ بواحد. طب دي مع دي هيدينا كام؟ سالب 1. طبعا قلنا هنا إكس أقل من 5. واضح كده يا جماعة؟ وطلب مني هنا من ناحية اليسار، من ناحية اليسار يا جماعة اللي هي أقل من 5 هتساوي سالب 1. السؤال التالي ليميت، لو قال لي يا جماعة هي اف، يعني لو كانت الدالة دي بتساوي 7 لما تقرب من 3 من ناحية اليمين، وإذن ليميت لما تقرب من يا جماعة من 3 بس فقط بتساوي 7، صح ولا خطأ؟ هو يا جماعة النهاية شرطها اتصال؟ لا، اتصال عمره ما كان شرط لمين؟ للنهاية. يعني أقدر أجيب مثلا نهاية دالة تكون مثلا نظام يا جماعة رسمة زي كده، أقول لك النهاية هنا من ناحية اليمين بتساوي 2، رغم إن هي غير متصلة عندها، غير معرفة أصلا. هو شرط الاتصال إنها تكون معرفة عندها، هي هنا غير معرفة، تمام. فالنهاية لا تشترط الاتصال. فكون إن هي بتساوي 7 من ناحية اليمين يا جماعة بتساوي 7 معناتها 7، مش معنى كده إن الدالة نهايتها بتساوي 7، لا. أمال إمتى يا جماعة النهاية تساوي 7 فعلا؟ الدالة لما تكون النهاية اليمنى بتساوي النهاية اليسرى يا جماعة، لكن ما هو شرط الاتصال أبدا. خلاص كده. السؤال التالي نهاية الدالة الأسية يا جماعة لإيه أس إكس لما إكس تقرب من ناحية اليسار بتقلب من النهاية. طبعا رسمتها يا جماعة الدالة الأسية بشكل عام، الأسية سواء إيه أو أي رقم تاني، عاملة المنظر ده كده، هنا 1 0 1. طيب لما إكس تقرب يا جماعة من سالب منها، هي ماشية كده سالب منها كده إكس، دي بتقرب من مين؟ بتقرب من محور إكس اللي هو واي بتساوي 0، اللي هي واي بتساوي كام يا جماعة؟ 0. هختار الصفر. The vertical asymptote يا جماعة خط التقارب الرأسي، أول ما تشوف vertical يبقى إكس، يبقى المقام، أشوف المقام. خلاص كده. إيه اللي يخلي المقام بصفر يا جماعة عندك كده؟ هتلاحظ عندك كده
فيها يا جماعة عندك هنا طبعا دي هختصرها مع بعضها تبقى إكس ناقص 2. المقام أبقى أحلله فرق بين مربعين إكس وإكس. هنا إكس ناقص 2 وإكس زائد 2. أختصر يا شباب. اللي اختصرها مع بعضها دي يا شباب اسمها نقطة انفصال وليس خط تقارب رأس. خلي بالك اللي اختصرها مع بعضه ده مع ده على رأس يا جماعة نقطة انفصال. يعني عندها هنا عند إكس زائد 2 ده هيقول يا جماعة بتساوي 0. إكس بتساوي -2 دي عندها إيه؟ خط تقارب أفقي رأسي. خط تقارب اللي هو الفيرتيكال يعني رأسي اللي هو الفيرتيكال. تمام كده يا شباب. إنما إكس ناقص 2 تساوي 0 يعني إكس يا جماعة بتساوي 2 ده عندها نقطة انفصال. يعني وأنا برسمها كده يا جماعة أجي عند موجب 2 محور إكس تبقى ده كده منفصلة يا جماعة منفصلة. واضح يا شباب. إنما الفيرتيكال أسيمبتوت اللي عندك إيه لما اختصر. سؤال 12 ليميت تان ماينس 1 ده العكسية يا جماعة للتان لما إكس تقرب من ما لا نهاية يا جماعة موجب. طبعا انتوا عارفين بداية خالص رسمتها الأصلية يا شباب. التان عندك هنا مثلا باي على 2 وهنا سالب باي على 2 يا جماعة. أعتبرها خط تقارب إيه يا شباب ده كده خط تقارب رأسي فيرتيكال أسيمبتوت. الرسمة تيجي كده يا شباب تيجي بتقرب منها بس ما تنطبق عليها. هنا بتقرب منها برضه يا جماعة. تمام كده. طيب العكسية يا جماعة عاملة ازاي؟ نفس دي بس اعكسها بس. العكسية اهي نفس الكلام. يبقى هنا كده مثلا ده خط تقارب اهو بس هنا خط تقارب ايه؟ أفقي. عند باي بتساوي باي على 2 وهنا سالب باي على 2 والرسمة يا جماعة عاملة كده. طيب لما تقرب إكس يا جماعة أو من موجب ما لا نهاية كده موجب ما لا نهاية كده يا شباب ده رايحة فين؟ بتقرب من باي على 2 الموجبة. لو قلت مثلا سالب ما لا نهاية كده هتقرب من سالب باي على 2. يبقى الحل عندك هنا يا جماعة موجب باي على 2. سؤال صح وخطأ. إن هي يا جماعة الدالة إكس تقرب من صفر الموجب. 1 على إكس ناقص 1 على إكس بتساوي ليميت 1 على إكس ناقص 1 على إكس يا جماعة. قسمها يعني قسم الدالة. طبعا العبارة دي يا جماعة خطأ. طيب ليه خطأ؟ المجرد لوحده ده 1 على إكس ناقص 1 على إكس بيساوي كام؟ ده بيساوي 0 صح يا شباب؟ يعني نهاية الزيرو بتساوي 0 المفروض. لو جيت أجيب نهاية دي لوحدها دي لوحدها هو كده مباشر 1 على 0 1 على 0 هيدينا إيه؟ ما لا نهاية. ودي كمان يا جماعة ما لا نهاية. طب هل ما لا هنا ناقص ما لا نهاية هل ده يساوي 0 يا جماعة؟ طبعا لأ مستحيل بيتناقض مع طبعا دي عدم تعيين لكن له قيمة. إذا هنا النتيجة يا جماعة خطأ مينفعش التقسيم هنا يا جماعة. طيب نشوف السؤال التالي. نهاية لما تلاقي جذر زي كده تأكد إذا ما يا إما ضربه في المرافق يا إما عوض مباشر على طول يا جماعة. عوض كده مباشر ونشوف. حطينا إكس مثلا بصفر بقت صفر زائد 16. 16 جذرها 4 يبقى هنا يا جماعة 4 ناقص 4 وتحت صفر يبقى فوق صفر على كام يا جماعة؟ على صفر حالة عدم التعيين. يبقى هنا لازم أضرب في المرافق عشان أخلص من مين؟ من علامة التعيين دي أفك علامة التعيين. المرافق يا جماعة طبعا مرافق البسط اللي هو عندك مين؟ جذر إكس زائد 16 زي ما هي ناقص 4 زائد 4 زائد 4 وهنا برضه نفس الكلام إكس زائد 16 زائد 4 يا جماعة مرة الكسر. لما أضرب كده يا شباب رقم في المرافق الرقم ده في نفسه يا جماعة الجذر راح بس يبقى إكس زائد 16 زي ما هي والجذر راح مع التربيع ناقص اضرب ده في 4 في 4 16. هنا في طبعا إكس يا جماعة وضعي طرف اليسار إكس وجذر خليها زي ما هي تروح تختصر مع اللي فوق. إكس زائد كام؟ 16 زائد 4 بره الكسر. اختصر كده مع بعضه. طبعا موجب 16 مع 16 يا جماعة راح مع بعض. بقى فوق إكس تروح مع مين؟ تروح مع الإكس. يبقى عندك ليميت لما إكس تقرب من الصفر يبقى يا جماعة هو بتساوي كام فوق؟ عندك واحد بس إكس راحت وده راح خلاص بقى واحد على جذر إكس زائد 16 زائد 4. عوض كده مباشر بصفر
يبقى عندك فوق واحد تحت صفر زائد 16 في 16 مع جذرها 4 زائد 4 يدينا واحد على كام؟ على 8 موجب. السؤال التالي the function of x بتساوي ساين ماينس 1 x ده العكسية للساين طبعا. بيقول لي continuous from the right at x بتساوي كام؟ 1 متصلة من ناحية اليمين يا جماعة الواحد. طب رسمتها أصلا عاملة ازاي؟ خلي بالك الساين العكسية يا جماعة طبعا جالك بالمنظر ده كده كده يا جماعة كده بحيث عندك هنا الدومن عندك من سالب واحد إلى موجب واحد. طب على يمين الواحد كده يا جماعة هل ده متصل موجود أصلا؟ غير موجود أساسا. لكن من اليسار ماشي موجود، اليمين لأ غير موجود أصلا. خلاص إذا يا جماعة ده اللي غير متصلة على يمين مين؟ الواحد. السؤال اللي بعده نهاية يا جماعة 2 إكس ناقص إكس تكعيب لما إكس تقرب من سالب واحد. إذا عوضنا يا جماعة كده مثلا مباشر هتبقى هنا 2 في سالب واحد سالب 2 ناقص طبعا سالب واحد على تكعيب يا جماعة بكام؟ سالب واحد أهو تكعيب بيديني برضه كام؟ سالب واحد زي ما هو يبقى سالب 2 سالب في سالب من هنا ادينا إيه؟ موجب يا جماعة واحد يعني هتساوي في الآخر سالب واحد. الحل بسالب واحد تعويض مباشر. دالة تو برانش بيقول لي هنا يا جماعة إيه the function دي يا شباب is continuous. طالما continuous استفاد من كده يا جماعة كلمة continuous يعني النهاية اليمنى تساوي النهاية اليسرى يا جماعة. يعني لو عوضنا بالكي بالرقم ده اللي هو مثلا عندك بتسالب 2 هنا هتساوي هنا يمين زي اليسار بالظبط يا جماعة. يعني بقول له كده الكي إكس تربيع ناقص 2 إكس دي الناحية اليسار هتساوي إكس تكعيب ناقص 3 كي إكس. إمتى الكلام ده؟ لو إكس بتساوي كام يا جماعة؟ سالب 2 لأنها اللي متصلة يبقى النهاية اليمنى تساوي النهاية اليسرى. هو كده يا جماعة إكس بسالب 2 يبقى هنا سالب 2 تكعيب تربيع 4 يبقى عندك 4 كي. هنا سالب 2 في سالب 2 بموجب إيه؟ 4 هتساوي سالب 2 تكعيب بسالب 8 سالب 2 ضرب سالب 3 يا جماعة هنا بموجب إيه؟ 6 كي. أجمع الكي مع بعضه أجيب الأربعة مع الستة يبقى هنا 2 كي بس تروح 8 الطرف التاني بإشارة موجب 12. اقسم يا جماعة الطرفين على 2 على 2 يبقى الكي بتساوي كام؟ موجب 6. الكي اللي خلاها متصلة بتساوي موجب 6. سؤال 18 based on the figure below the following true statement يا جماعة. نقول هنا بناء على الشكل المقابل أو الأسفل التخمين هنا أو التقدير estimate اللي هو إيه؟ اللي هو يا جماعة statement التقدير الصحيح اللي عندك كده مين يا جماعة؟ ركز كده معايا. أول واحد بيقول لك إيه if is continuous from the right at zero يعني على يمين الصفر يا جماعة الدالة متصلة ازاي كان هي عند الصفر هنا غير معرفة من ناحية اليمين. وأنا جاي كده ناحية اليمين وأنا جاي كده يا جماعة الدالة غير معرفة ناحية اليمين تبقى غير متصلة. طبعا هي متصلة ناحية مين؟ اليسار continuous عادي لأن معرفة هنا ما في فجوات. طب قول لي if continuous at صفر عشان تكون يا جماعة continuous لازم تكون متصلة من ناحيتين وتكون النهاية اليمنى تساوي النهاية اليسرى. هنا النهاية اليمنى بتساوي مثلا هنا 1 اليسرى بتساوي 2 غير متصلة طبعا عند صفر. طيب يا جماعة هنا بقول لي النهاية if x doesn't exist أصلا طبعا ده صح النهاية غير موجودة. هي إمتى تكون النهاية موجودة يا جماعة؟ لما تكون النهاية اليمنى تساوي النهاية اليسرى. طب هل شرط التعريف؟ لا مش شرط. ماشي يا شباب يعني ممكن تكون مثلا ده رسمة زي كده مثلا يا جماعة النقطة دي عند الصفر غير معرفة بس النهاية اليمنى بتساوي النهاية اليسرى تبقى هو النهاية موجودة هنا غير موجودة. نهاية يا جماعة إكس تربيع كوزين واحد على إكس. هنا أعواد مباشرة في المسألة هتلاقي ده بصفر ضرب أي حاجة بصفر يبقى الحل عندك بإيه؟ الحل بصفر. طالما ادانا قيمة يا جماعة معينة عادية يبقى اكتبها عادي جدا بصفر. جايب الشكل بيقول هنا يا جماعة إيه
ذا فيرتيكال، طالما قال لي كلمة فيرتيكال يبقى اكس. تمام كده. ويبقى ايه كمان، او بشوف لو هي دالة كسرية اشوف المقام. طيب يا جماعة عندك هنا بيقول لي vertical asymptote of the following graph of the function موجودة is أو لا. طبعا يا جماعة الفيرتيكال ممكن تلاقي عندك أكتر من واحد، إنما الهوريزونتال يا إما واحد أو لا يوجد. بالنسبة لمين يا جماعة الهوريزونتال. طبعا الفيرتيكال يعني إكس، يعني إلغي أي حاجة واي. طب يا جماعة عندك هنا الرسمة عند -2 ده يا جماعة هو ده خط تقارب رأس، وعند -2 برضه خط تقارب رأس يا جماعة. يبقى عند موجب و-2 هو الإجابة الإيه الصحيحة. السؤال التالي based on the figure above. السؤال اللي فات يا شباب ال f of x ده لما x تقرب من مين؟ من ما لا نهاية. أرجع فوق يا جماعة كده أشوف ده لما تقرب من ما لا نهاية. لما x هنا رايحة إلى ما لا نهاية يا جماعة كده، ما لا نهاية موجب هنا بتقرب ده لمين؟ من محور x اللي هو نفسه y بتساوي يا جماعة 0. يبقى الدالة قيمتها بتساوي 0 أو بتقرب من الصفر لما x تقرب من إيه؟ من موجب ما لا نهاية. هنا يا جماعة أختار طبعا 0. if is continuous from the right. يعني أنا كلمة continuous من the right معناها إيه يا شباب؟ معناها إن هي معرفة من ناحية اليمين، خلي بالك. تمام كده؟ طيب at such at 3 يا جماعة such that limit من ناحية اليمين 3 بتساوي -1. يبقى لازم تكون دالة بتساوي كام برضه؟ -1 طبيعي، إن طالما معرفة يبقى هي يا جماعة عند 3 مثلا لازم تكون معرفة يا جماعة، لازم تكون معرفة من هنا. طبعا أنا رسمتها غلط، فعندي -1 رسمة عند -1 كده يا جماعة تكون هنا معرفة. نهاية إكس ناقص إكس تكعيب لما إكس تقرب من سالب منها يا جماعة. لما تلاقي سالب من النهاية أو موجب من النهاية وده اللي كسر الحدود بولينوميال يا جماعة، بولينوميال فانكشن، باخد أكبر حد فقط وأعوض فيه مباشر وأشوف. طالما هي بولينوميال تمام هتبقى سالب من النهاية يا جماعة تكعيب. التكعيب طلع الإشارة بره، هتبقى سالب يعني موجب يا جماعة كام؟ ما لا نهاية. دالة كسرية يا جماعة، هي دالة كسرية إذا عوضت مباشر فيها ليميت 2x تربيع زائد x على x مباشر يدينا إيه؟ 0 زائد 0 بصفر على 0 يا جماعة، 0 على 0. حالة عدم التعيين لازم أشوف لها حل، بقول له بتساوي ليميت. هنا يا جماعة أقدر آخد مشترك x، الباقي عندك من أولى 2x وهنا 1 تحت x يا جماعة. طبعا اختصر راحوا مع بعض، عوض كده مباشر بx بتساوي 0. 2 في 0 يا جماعة بصفر زائد 1 يساوي 1. زي هوريزونتال طبعا يا جماعة، اللي هوريزونتال عامل إيه يا شباب؟ كلمة هوريزونتال يبقى واي، يبقى إلغي أي عندك إكس يبقى هي واي. تمام. هوريزونتال أسيمبتوت أوف ذا فانكشن يا جماعة ده هو خط التقارب الأفقي. هنا يا جماعة أفقي ماشي، خلي بالك بتقرب منه بس ما تساوي. ده اسمه إيه؟ اسمه واي بتساوي -2. قلنا قبل كده أي أفقي واي بتساوي، أي فيرتيكال إكس بتساوي. نهاية إكس تربيع ناقص 16 على إكس ناقص 4 يا جماعة. بقول هنا لا تساوي نهاية إكس زائد 4. طبعا ده كلام غلط. ليه؟ ده أقدر أختصر اللي فوق ده يبقى قوسين إكس ناقص 4 في إكس زائد 4 على إكس ناقص 4 يا جماعة، اختصروا مع بعض هيبقى بتساوي نفسها نهاية إكس زائد كام؟ 4. يعني كلامه كده غلط، المفروض بتساوي فعلا. نهاية 1 على إكس يا جماعة ده الأم، ده المطلوب الأم. طبعا لازم أعرف رسمتها عاملة إزاي. رسمتها الأم يا جماعة بتقرب من محور واي هنا كده وبتقرب من محور إكس هنا. طبعا أنا رسم تقديري بس مش دقيق. طيب ندرس لما إكس تقرب من سالب من النهاية يا جماعة، إكس رايحة كده ده رايحة فين؟ بتقرب من الصفر أهي، تقرب تقل شوية تقل لحد ما نوصل للصفر، بس ما تنطبق عليها طبعا، بتقرب منه فقط. يبقى النهاية بتساوي كام؟ 0.
نهاية إكس 5 على إكس ناقص 5 على إكس تربيع زائد 5 لو عوضنا مباشر بصفر هتبقى ده على صفر وده على صفر، يعني طبعا معروف الرقم على صفر بإيه؟ بما لا نهاية، ناقص ما لا نهاية، حالة عدم التعيين. فأنا لازم أشوف لها حل من غير يا جماعة. هوحد المقامات. لاحظ هنا في إكس وإكس مشتركة، لو خدت إكس مشترك كده هيبقى ده إكس زائد كام؟ 1. ده أسميه مضاعف مشترك أكبر. خلاص، مضاعف مشترك أصغر، معلش أنا أصغر من المقامات. هوحد المقامات يبقى إكس في إكس زائد 1. لما أقسم ده يا جماعة على إكس ادينا إكس زائد 1 أضرب 5 إكس زائد 1 ناقص، لما أقسم ده على نفسه بواحد 5 ب5، يعني هتساوي ليميت بعدين أوزع يا جماعة كده بقى إكس 5 إكس زائد 5 بالتوزيع ناقص 5 على إكس زائد 1. طبعا دي راحت مع دي، واضح كده يا جماعة. هتساوي ليميت طبعا البسط عندك إيه؟ 5 إكس على إكس زائد 1. لما إكس تروح مع إكس يا جماعة وعوض كده مباشر بإكس بكام؟ بصفر. يبقى عندك فوق 5 وتحت 0 زائد 1 ب2 1، يعني النتيجة بتساوي 5. سؤال 29. النهاية لما إكس تقرب من النهاية يا جماعة، قلنا في أول الحلقة لما تلاقي ما لا نهاية وفي دالة كسرية، عندي كام طريقة يا جماعة؟ أو عندي كام احتمال؟ 3 احتمالات. لو البسط أكبر، البسط طبعا درجة البسط أكبر من درجة المقام، دي هتساوي حاجة من الاتنين، إما ما لا نهاية وإما سالب ما لا نهاية، حسب مين؟ حسب الإشارة اللي قبلها. فلو درجة البسط يا جماعة أقل من درجة المقام النهاية تساوي 0. طب لو درجة البسط بتساوي درجة المقام، هي الحالة دي يا جماعة، هنا درجة 1 وهنا درجة 1، أعمل إيه؟ النهاية بتساوي كام؟ معامل الرئيسي للبسط مقسوم على المعامل الرئيسي للمقام يا جماعة، يعني هتساوي 8 اسم 8 يعني بتساوي 1. السؤال 30 والأخير، فانكشن اوف اكس بتساوي لين 6 ناقص اكس يا جماعة. ده هو إذ إيه؟ جاب لك أكتر من عبارة، هل متصلة لما من مسافة من سالب منها لحد 6، ولا متصلة على ار كلها، ولا غير متصلة من سالب منها لحد 6، ولا كونتينووس من 6 ل 8 يا جماعة. طبعا عارفة رسمة اللين يا جماعة أو اللوك بشكل عام عاملة كده، تمام كده. شرط عندي، شرط اللين يا جماعة، شرط اللين اكس إن الاكس ده أكبر من الصفر بدون يساوي. طب عندي يا جماعة هنا 6 ناقص اكس، بقول له 6 ناقص اكس أكبر من الصفر، يبقى عندك الطرف التاني يبقى سالب اكس أكبر من سالب 6. أما أضرب في سالب يا شباب بتغير اتجاهها، خلي بالك، يبقى اكس أقل من 6 موجب. ده المجال اللي عندنا يا جماعة. يبقى اكس الدالة متصلة، طبعا ده هتنقل لحد 6 هنا يا جماعة. طب مثلا 6 تبقى الرسمة كده جالك كده، قرب بس من 6 ما تنطبقش عليها، قرب منها بس يا جماعة كده، تمام كده. يبقى الدالة متصلة أو موجودة كل ما هو أقل من كام؟ أقل من 6. اختاروا لك معاكم كونتينووس فروم سالب من النهاية إلى 6. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.